سلام عليكم حبيباتي، ديروا j'aime، ديروا اشتراك، وما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد من عند اختكم درمولة. وكملوا الفيديو راح تستفادوا بزاف بزاف، وما تنساوش تخلوا لي تعليق اذا عجبكم الفيديو. طبعا طبقي قشك، ما تخليهمش مكركبين، طيشي اللي ما تسحقيش، راه دايلك غير البلاصة في الدار وزاد عليك الخدمة. طيشي ولا صدقي وخلي غيرك يستفاد بخيرك، سواء اواني ولا ملابس ولا اثاث، المهم فرحي غيرك. كاين اللي ما يقدرش يشري، وشوفي اللي صح ما عندوش، لخاطر كاين بعض الناس تعطيهم حوايج كيحطوهم للبيع، خاصة الاكثرية منهم تاع الفيسبوك ردوها خدمة. الاكثرية تقول لك ما عنديش ونجي ونديهم وهاتيلي وراني يتيمة وراني هكا، وهي والفه تدي حوايج الناس وتبيعهم للفقراء بالغلا، وهي راهي لاباس عليها، غير دارتها خدمة برك. شوفوا حبيباتي، قبل ما تصدقي شوفي صح العبد اللي يستاهل، فرغي دارك، نقصي عليك التعب، التعب يرجع لك مشكل صحي. ردي بالك من فكرة ربما نحتاجها كاش نهار، هذه الكلمة تخليك تلايمي برك، تلايمي برك. قرعه مايونيز ولا كارطون تلقاي روحك ملايمتهم بلا ما تحتاجيهم، يفوت عام عامين وانت مخزنتهم و jamais طليتي عليهم بالك ولا استعملتيهم. وكلمه يجي نهار ونحتاجها، ولا يجي نهار وتنفعني، ولا يجي نهار ونستعملها، نحيها من راسك نهائيا. حاولي تتخلصي من هذه العادة السيئة، كما يقول المثل الحاجة اللي ما تنفع ادفع، يعني طيشيها عليك. المهم متتبعات درمولة الغاليات، نقصوا عليكم الدربج، نظموا دياركم لرواحكم، نقصوا التعب على رواحكم، وهذه هي بشوية بشوية حتى يفرج رب العالمين. وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنساوش اللايك والتعليق اذا عجبكم الفيديو طبعا، واللي دخلت جديدة مرحبا بك في قناة درمولة اثرية اثيله، ومع السلامة اختكم درموليتا.